6 signs of bad valves. 6 شواهد على تلف الصمامات. Number 1 low power and misfiring. رقم 1 انخفاض في القدرة واضطراب المحرك. فعند تلف صمام العادم وصمام الهواء يؤدي ذلك إلى انخفاض في قدرة المحرك lack of power، وعادة يحدث ذلك بسبب احتراق الصمامات الفالف burning. فعندما تتسرب غازات الاحتراق combustion gases بين الصمام الفالف وقاعدته الفالف سيت، تبدأ غازات الاحتراق في تلف وتآكل الصمام. وعندما يكون الصمام غير محكم وضغط انضغاط الاسطوانة compression pressure منخفض له مسببا انخفاض في قدرة المحرك lack of power. اختبار ضغط الاسطوانة البريشر تيست يساعد في تحديد أي الاسطوانات يكون ضغطها منخفض، فيؤدي ذلك إلى احتراق الصمام valve burning. يستخدم اختبار ضغط البريشر تيست لتحديد أعطال إضافية مثل تآكل شنابل المكبس warm piston ring وتآكل حائط الاسطوانة warm cylinder wall وتلف جوان رأس الاسطوانة السلندر هيد جاسكت. يجب اختبار جميع الاسطوانات المحرك ومقارنة قراءات تلك الاسطوانات. إذا كان ضغط الاسطوانة ضعيف low compression pressure مع التأكيد أنه لا يوجد دخان أزرق blue smoke خارج من العادم، وهذا يشير إلى تآكل شنابل المكبس بالسرنج وتآكل حائط الاسطوانات السلندر وول. وإذا خرج الدخان الأزرق البلو سموك مع العادم لمدة أقل من 10 دقائق دل ذلك على أن مانع تسرب الصمام الفالف سيل تالف. وإذا خرج دخان أبيض فهذه علامة على وجود نفخ في جوان رأس السلندر هيد جاسكت. وعلى أي حال إذا خرج دخان أبيض وايت سموك خفيف مع رائحة كوقود المحرك، هذه علامة على أن الصمام غير محكم وأن الصمام محترق ويجب تغييره. نمبر 2 Air Leakage Test. اختبار تسرب الهواء. ضع الاسطوانة المراد اختبارها بشوط الضغط compression stroke أو شوط القدرة باور ستروك. تأكد أن كل من صمام الهواء الانتيك فالف وصمام العادم الاكزوست فالف مغلقان كلوزد. فك الحاقن الانجكتور مع المحرك وانزع سلك الملف المغناطيسي الماجنتيك كويل واير لمنع دخول الوقود إلى النظام. ضع هواء داخل الاسطوانة سلندر عن طريق فتحة مكان تركيب الحاقن الانجكتور. إذا كان صمام العادم تالف سوف تسمع هروب الهواء للمانيفولد العادم الاكزوست مانيفولد. إذا كان صمام الهواء تالف سوف تسمع هروب الهواء إلى مانيفولد الهواء الانتيك مانيفولد. إذا سمع صوت الهواء بصمام العادم وصمام الهواء فيجب تبديل الصمامات. نمبر 3 remove the cylinder head. فك رأس السلندر. بعد فك رأس السلندر هيد من المحرك افحص الصمامات من حيث وجود أي كسر بروكن أو انبعاج بندنج. تأكد أن جميع الصمامات مغلقة closed لأداء اختبار التسرب ليكج تيست. استخدم منظف الكربيريتور أو منظف الفرامل أو التنر لأداء اختبار التسرب. رش سبراي منظف الكربيريتور أو منظف الفرامل أو صب التنر على أعلى صمام الفالف سيت لمدة من الدقائق. إذا كان الصمام تالب باد أو محترق بيرنينج سائل التنظيف سوف تتسرب خلال الصمام من الفالف وأعلى صمام الفالف سيتس. وعند هذه النقطة مجموعة تكيهات الفالف ترين
تحتاج إلى الإصلاح والصيانة اللازمة. Number 4 broken timing. تأثير توقيت الحقن الانجكشن تايمينج بيلت أو سلسلة توقيت انجكشن تايمينج تشين سوف تسبب اصطدام الصمامات بالمكبس البستون، ومعظم الصمامات قد تنبعج أو تنكسر. عند هذه النقطة جميع الصمامات تحتاج إلى التغيير، ومن الممكن تغيير المكبس إذا كان تالفا لأن الصمامات تصطدم برأس المكبس. Number 5 rough idle bone noise and poor gas mileage. رقم 5 خشونة عند السرعة الخاملة وفرقعة وضعف المسافة المقطوعة. عندما يكون الصمامات تالفة بعد فالف أداء المحرك الانجن بيرفورمانس سوف يعاني، مما يسبب زيادة في استهلاك الوقود more fuel consumption وخشونة في السرعة الخاملة rough idle speed. علاوة على ذلك صوت فرقعة البوبينج ممكن سماعها. مرة أخرى تأكد من إجراء اختبار ضغط الأسطوانة compression test واختبار تسرب الهواء الاير ليكج تيست للتحقق من الصمام التالف الباد فالف. Number 6 valve noise. رقم 6 ضوضاء بالصمامات. عندما يصدر من الصمامات ضوضاء نويز مثل التكتكة تيكينج أو كلينج من الممكن أن يكون بسبب مستوى سائل التزييت المنخفض low oil level، أو أن الصمامات تحتاج إلى ضبط خلوص التكات الفالف كليرنس. أولا تأكد من مستوى سائل التزييت الأويل ليفل، فإذا كان منخفض فتأكد من وجود أي تسريب لسائل التزييت. ثانيا إذا كان عدد أميال المحرك كبيرة engine more mileage فسوف تحتاج إلى ضبط خلوص الصمامات الفالف كليرنس.